يا فاضل السراي اليوم بعد روح صفاوي. شنو جايب لنا شنو؟ دجاج مي درجه اولى هذا ابوي ابو على شلونه اكلت راسي عليه، حتى راسي شايف من وراكم. ب 20,000 هذا الزوج ابو على شلونه؟ هو والتنظيف تنظيف درجه اولى. اهلا. الزواجي هذا خشن دبلات ماكل دكسن هذا. ايه 25,000 مع التنظيف. تعال لحبيب قلبي. حذاف نهايه العالم، نقول نهايه العالم نهايه العالم بالي ب 15,000 الزوج. صور من ابوي. يا فاضل السراي احسن دجاج بالعالم.